مدح فيها ريد بول يا رب تكون مليانه. مليانه ايه يا عم؟ ممكن تكون بايظه مرميه. بايظه مش بايظه، انت عارف دي تمنها كام؟ فكك تمنها كام ده، انت عايز نتل. عامله عم مصطفى. وده ده مصطفى عامل ايه وازاي ابوك؟ كويس. بقول لك ايه، خد ياد يا مصطفى ال100 جنيه دي باشا على حالك حبيبي يا عم عصام. 100 جنيه؟ ايه من امتى عصام يا بخيل بتدي فلوس؟ مش عارف، انا حسيت ان انا عايز اديله فلوس. طب اشرب تاني كده اهو. ايه ده؟ ايه ازاي يا جدع مندو؟ ازاي امك؟ انا قاعد جنبيك وام الله يرحمها. خد 200 جنيه بس على حالك، اللي انا بعمله ده 200 جنيه؟ البتاعة دي بتخلي البخيل كريم، يعني ده مشروب البركة؟ ده انا كده اي حاجة عايز اعملها هعملها يا استاذ مندو. هي يا باشا 3 شهور ما دفعتش الايجار. لا كده كتير، انا مش هسكت تاني. طب معلش شهر واحد بس اظبط عليها وهجيب لك الفلوس اللي انت عايزاها. ولا يوم حتى اصبر عليك، شهر الا اصبره. طب بص اقول لك على حاجة، ابلعي دول عشان شكلك كده ليك نشفان. خلاص خد شهرين، باقي لي شهر كده صح؟ اه. طب خدي بق تاني، خدي بق تاني اشربي براحتك. بص انا مش عاوز البيت، مش انا هبيعه لك. هبيعه لي؟ طب انا مش معايا فلوس. طيب خدي بلعي تاني شكلك كده. ايوه ببلاش، هدولك ببلاش. ببلاش؟ اه. اللهم صل على النبي. طب تعالي اتفضلي. شكرا. تعالي اشربي حاجه. الله يبارك لك يا حبيبي. شويه تندوم يا عم، ما تفضلش زن على دماغي بقى، والله مهديك يا ابني. ما انا بديك من هندوم، انت مش راضي تديني ليه يا ابني؟ خليك ناصح ازاي، انا خدت منك بقى، انا مش هديك يا ابني. انت بخيل. طلع انا بتخنقوا ليه يا بابا؟ انا بديله من الهندوم بتاعه، هو مش راضي يديني من الهندوم بتاعه. طب ما تديله هندوم يا حبيبي. لا مش هديله يا بابا. طب مش تديله؟ اه. طب خد بلعه من الازازه الحلوه دي يا بابا. انت بتديله الريد بول غالي يا مستخسر فيها. ولا يا مصطفى احلى كيس هندوم. شفت يا باشا؟ خد الفلوس دي كمان سرقه من ابويا. لا اشتري بقى علبه عنده، علبتين سرقه مني انا يا ابن الحراميه. تعالى لو خلصت اجيبك منين تاني؟ والبركه مش هتحل عليا انا، بعد كده همشيها بالقطاره وكل واحد ياخد شويه صغيرين واخد اللي انا عايزه. يا عاد يا ابراهيم سيب عبده ياد مسك في الباسون. ايه ده الريد بول؟ لما احط شويه في الهندوم ايه اللي هيحصل؟ ده بيلعبوا كوره. ايه ده هندومي جنب البتاع دي؟ حلو ده. حلو. ايه يا حبيبي مالك عصام؟ في ايه يا عم؟ ما عنديش عيال يا عم، زعلان ومتضايق ان انا ما عنديش عيال. ما عندكش عيال؟ يا سلام، من انين الاثنين؟ ما انت عندك عيال كتير. عبدو تعال، خد عبدو زي ابنك. اخد عبدو؟ انت بتتكلم بجد ولا بتهزر؟ انا بتكلم بجد، خد عبدو يا عم. اخده خالص خالص؟ اه خالص خالص. متاكد؟ ايوه متاكد يا عم. في ايه؟ تمد ورق على كده؟ امد ورق، هات الورق يلا. هروح اجيبها واجي لك. ايه ده؟ انا بعت ابني؟ يا مندو جعانه، ما اكلتش من الصبح، هات لنا اكل. ما معيش فلوس اجيب اكل، ما فيش، ما انت عارفه. انت مال صوتك متغير كده ليه؟ ما مش متغير، ده احتقان احتقان. طب خلص هات لنا شويه ميه، الجو حر مش قادره. حاضر اجيبها لك يا نور عيني. حته؟ لا لا حتتين كب. ثواني ثواني، ده حد رمى بيتزا، بيوزع بيتزا. هو حد بيوزع بيتزا اصلا؟ طب وما قلتليش ليه؟ ما انا بقول لك جعانه. ده لسه دلوقتي لسه يا ماما. انت قاعد تاكل من بعد راس حته. تاكل من بدري يعني؟ انتوا بتاكلوا من ورايا ليه؟ لا لا خلاص، تمد ايدك وكل يا ست. فين؟ اهو قدامي اهو. كل على مالك اهو، يلا بوقك في وشك يلا.